بص هو حابس نفسه اهو. هو حابس نفسه جوه اهو. كتير لو انت بتخاف ما تتفرجش على الفيديو ده، وقبل ما تبدا الفيديو ما تنساش تدوس لايك عشان بيساعد في انتشار الفيديو، واشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان تتابع كل الاحداث الجايه. ما فين يلا الحق اهو. فين راح فين؟ محدش في الوقت ده كده يا اسطى ولا ايه يا اسطى؟ حد يشوف يلا محمد حسين ولا ايه؟ مين اللي جه؟ مش بالي. هو ايه اللي نفسهم اللي خدوا السكوتر المره اللي فاتت. اهو ايه ده؟ اهدى بقى. بس هو حبس نفسه. التاني فين؟ شيل الكرسي. هو حبس نفسه. ماشي. يلا سامع. هنسحبه كرسي يحصل فوق الدماغ. لا اساسي. ايه ده عم شغل فين؟ ده هاته يا عم. ده عشان ما يعرفش حد فيه. عشان ما يعرفش حد فيه. وريني عشان حطيت ورا الكرسي. بص هو حابس نفسه اهو. هو حابس نفسه جوه اهو. ماشي. التاني بس اللي معاك فين؟ اطلع مش هنعمل لك حاجه. مش عارف. اطلع يلا مش هنعمل لك حاجه. لو ما طلعتش هنموتك. مش هنكلمك ايه ده مش هنكلمك. اطلع. هات بس. موجود بس يا راجل. هاتوا. هتطلعوا. تعال. عاوزوا اهو. اهدى يا مصر. انت مين يلا بقى بعتك يلا ولا انت عايز ايه مني انا؟ انت مين اللي بعتك يلا؟ عمل حاجه في كرسي في الدماغ. هاتوا رموه في الميه. عينك على التاني بس عشان التاني ما يغفلناش. هو التاني فين اصلا؟ يمسك ما اعرفش. ده الخير ضل. ركز عليه يا احمد. ركز عليه بس. محمد اخوك ولا انس؟ ايه ده؟ يا دين امي. ايه ده يا عم؟ اعمل ايه كده؟ سيب دماغ احمد واصبح وتعالى. سيبه معاه وتعالى. ايه ده؟ ما تخافوش يلا. محمد ثانية تعالى معايا. من فوق. اهدى. مش عايزين نعمل معاكم حاجة. سيب العيال الصغيرة وامشوا. سيب العيال الصغيرة وامشوا. ايه ده محمد ثانية؟ اللي بتاع معاه لو جت فيك انت موت. استنى محمد ثانية. تيجي في واحد كان هينفذ. انزل ماشي اهدى يا الرحمن. ايه ده عشان هو مثبت اخواتنا الصغيرين ورا. ماشي. رجال عشان ما اعملش ايه ده اخوك معانا ولا صاحبك ده معانا؟ كده عشان ما احنا تتعورش. ممكن نموتك دلوقتي. وهنموته برضه. تعالى معانا. اهدى. يلا عشان ما تتعورش. يلا. ولا يا محمد يلا انزل يا محمد. ده محمد اغمى عليه يلا. محمد اغمى عليه. ماما مش هتعرف. هتتعور. هتقع. انا حاولت. ارمي اللي بتاع دي يلا وتعالى يلا. او سيب. ماما هتقع. انا حاولت يا مانو. اهدى يا مانو. تعرف انت عامل ايه؟ مش اطلع بسرعه حكم اطلع. يلا اللي بتاع ده لو جيت في واحده تعال طب تعال احنا هنمشي. احنا نموت اللي تعال ماشيين قدامك اهو. مش هنطلع. هتطلع من العلاقه. هو اللي هتطلع من الخطوه برك يا ما طلعوش. رجع طلع تاني. ما طلعوش. حتى يا ابني بتاع بس كده لو جيت بتاعك موت. طلع تاني. ما حدش خرج. ما تخرجش ده. ما تخرجش ده. خلونا قاعدين. وانا هاخد حاجه هتنزل فرصه واضحه اجيب العيال من فوق. ايوه. نموت هو بيجيبه. هو ده والله. هنفشه. ماما اطلع بس اسحب اللي فوق دوت اللي ينزل
وانا بعد ما هو هينزل هطلع على حط على الصغيره بسرعه. اه محمد طلع على اصحابه. تعال احنا تحت انزل لنا. انزل. هات لي الفوطه منك. راح فين؟ راح فين؟ راح فين؟ راح فين؟ راح فين؟ ليه ما طلعوش؟ ايه ده هو مسلم، هو سايب نفسه. اطلع انت على طول. اطلع باك بسرعه، باك اطلع باك اطلع باك. بس انا احاول امسكه يا احمد. محمد طلع ياخده. اطلعوا انتوا بره. اطلعوا بره. بيسحب فيا. والله ماما يا نفسك نفسك يالا. يا ابن مامو يا انزل يا احمد، انت كمان احمد بسرعه يا احمد. امسكيه ما تخلوش يطلع يالا. انا هطلع لمحمد ها. ليه من ورا؟ طب بس بقى خلاص يا جماعه. خلاص يا جماعه. رجع بقى عامل زي كلب في ايدينا دلوقتي. عامل زي كلب في ايدينا. انا مفيش اكتر من الموضوع دلوقتي. انت عرفت مكان من هنا ازاي؟ بس انا المكان يا ابني مقفول عندك يالا. جايين علينا بسرعه بقى. اجري يا احمد. يلا يا جدعان. يلا يا جدعان بسرعه. يلا ها. بقول لك ايه ننزل العيال الصغيره من هنا وهم يطلعوا. تعال. لو راجل تعال انت. لو ذكر تعال. ينزلوا من على ماشي خلينا نسحب. تعال. جه عليك ابوك. خلي بالك يا بكر هنزل. نط في الميه يا قلب. مش عارف ينط وراه. يا ابني باك اطلع من الثانيه دي، اطلع من عليها. انا اهو. فكرت الناس لو صاحبي الحمص ده لو شفنا هيموتونا باللي احنا بنعمله ده اهو. والله الناس دي باك لف وجهك. اسحبوهم عليكم يا جدعان. يلا يا باك احنا يلا عايزين نمشي من هنا. الناس صاحب المكان لو شافونا هيعلقونا احنا كمان.
يلا اطلع من عندك، اطلع من عندك، ده احنا عملنا مصيبه صاحب المكان. تعالوا عملنا لهم نصيب. انزل من اهو. جايين علينا جايين علينا. ماشي انزل بقى، انزل من هنا، تعالى من هنا. يلا حسن بسرعه ما انزلوا انا جاي وراكم. جاي هو يا ماما نحكم، تعالى نحكم اهو. جاي لوحده يالا اهو. ها يلا حسن هذا عندي. اطلع يا محمد بسرعه يا محمد. اطلع باي، اطلع بسرعه. امسك يا مان عليك، ايوه ادخل عليك. يلا يا جماعه اطلع بره يلا.